السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ مرحبا بكم معايا في القناه ديالي. اليوم راه غادي نحضر لكم واحد الوصفه اللي هي رائعه ومفيده للجسم ومفيده في هذا الفصل اللي هو فصل الشتاء، واللي هو دائما تجي لانه تكون فيه بزاف ديال الامراض بحال نزلات البرد، بحال الصدر، بحال الكحه، بزاف الاشياء. والناس دوكا مراد بزاف بالكحه، فيما تزيد تلقاي الناس يكحبوا، فيما تزيد تلقاي الناس مسخنه فيهم. فقلت لي مالا نشارك مع الناس ديالي، مع المشاهدين ديالي، مع اللي ما تعرفونيش واللي تعرفوني هذه الوصفه. فهي راه رائعه وجد رائعه. فهي نفعت الناس اللي هما مرض، اللي هما جاتهم نزله نتاع البرد اللي هي الصعيبه، وخرجتهم من واحد دارتهم في واحد المحنه. ولكن تبارك الله جربوا هذه الوصفه وتشافوا. ودروكا لهذا قلت انا غادي نقدمها في القناه ديالي باش الناس يستافدوا منها. ودروكا على بركه الله غادي نقوم بالتقديم ديال المقادير. عندنا هنا الثومه الحمراء، ما تشريوش الثومه ديك البيضاء، لا الثومه الحمراء. غادي ناخذوا منها 2 ثومات. غادي ناخذوا العسل، يعني عسل ديال النحل. الا كان عندكم العسل بيور فمن الافضل ديروا العسل ديال النحل بيور. فهو كما تنقولوا فان العسل شفاء لكل داء، فهو نزل في القران وعنده فوائد كثيره بزاف. فعندنا دركا هنا عندنا ملعقه ديال العسل، ملعقه كبيره ديال العسل، وملعقه ديال الفليو. كما تنعرفوا بان الفليو حتى هو مفيد للصدر، مفيد في هذه النزلات البرد وكل شيء، فهو حتى هو جد فعال. وعندنا هنا الزعتر، كما تتعرفوا حتى هو الزعتر بالفوائد ديالو. فهاد المكونات كلهم فهم مزيانين بالنسبه للنزلات ديال البرد. والثومه الحمراء كما قلت لكم نعاود نرجع لكم لها، فحتى هي انتيبيوتيك مزيان، رائعه، فعاله حتى هي، تيستعملها الناس في جميع الوصفات، والناس القدام حتى هما. وعلى راسهم هو البصل. حنا جبدلو علاش خليتها بالجلفه ديالها باش تشوفوا اللون ديالها. يعني البصل الاحمر، البصله الحمراء اللي تجيبوا، ماشي البصله البيضاء، البصله الحمراء اللي فيها هي تبارك الله فيها واحد الدواء زوين. فهي رائعه وزوينه. غادي نحتاجوا ان شاء الله نصف بصله الا كانت كبيره، ولا كانت صغيره موينه بحال هذه نديروها. عندي هنا 2 معالق نتاع زيت الزيتون. حتى الزيتون راه مذكور في القران. عندنا التين وعندنا الزيتون راه مذكورين في القران، والله سبحانه وتعالى راه ذكر لنا هذا الشيء بزاف الاشياء اللي هي مفيده للجسم، ومنها فهي زيت الزيتون. ودرك على بركه الله، بعد ما قشرت البصله ديالي غادي نحكها انا في هذه الحكاكه الغليظه، حيت خفت لما عرفتي لما كاين شي حاجه سائله ما تدوش بعض المرات في سميتها في المولينكس. هذاك الشيء باش قلت لها ما ندوزها في الحكاكه الغليظه هي الاولى. ها هي دروكا بعد ما حكيت هاد البصله، ها هي باقيين شي طريفات ما تحكوش ليا. المهم غادي نقبتو المولينكس ديالنا الحاجه اللي هنا. غادي نخوي هاد البصله كلها. غادي نزيد 2 ثومات هما نحيدهم. غادي نزيد هنا ملعقه، غادي ندير ملعقه ديال نتاع الفليو، ملعقه كبيره ديال الفليو. ها هي منقي، يعني منقي كلشي. غادي نقبت ملعقه ديال الزعتر حتى هي. غادي نقبت ملعقه كبيره ديال نحل هنا ملعقه ديال العسل. ملعقه ديال العسل. ها هي نخليها تسقطر هنا. وغادي نضيف هنا 2 ملعقات ديال الزيت، زيت الزيتون. غادي نضيف الملعقه الاولى، الملعقه الثانيه، دوكا بعد ما ضفت هاد المكونات كلهم غنحيد هادو اللي هنا. هاد ملعقات العسل نحيدو من هنا. هادو
كما قلت لكم هاد المكونات كلها مكونات اللي هي جد فعاله ورائعه بالنسبه للبرده النزلات ديال البرد. دروكا بعد ما درت هاد المكونات كلهم هنا في المولينكس غادي نطحنهم باش ما ندير لكم الصداع، غنطحنهم غادي نرجع لكم. ودروكا يا المشاهدين هيا دروكا بعد ما طحنت الوصفه، هي طحنت الخليط كله، ها هو الشيء كيرجع. غير خاصكم تحاولوا مع البصله وداك الشيء تيطحن مزيان. ودروكا ملي نطحن راه غادي نقبتوه نجبدوه من هنا من المولينكس، وراه غادي نخويوه في واحد الصفايه بحال هكا، نصفيوه ونبداو غادي نخوي بشويه بشويه، وغادي نبدا تنحك في هاد المكونات هكا، نعصر فيهم بحال هكا تيخرجوا لي هاد الدمعه هادي، هاد العصير نتاع هاد المكونات كلهم غادي يخرجوا في وسط هاد القرعه. ودائما كما قلت لكم المشاهدين القرعه خاصها تكون زجاجيه، ما ديروش قرعه نتاع البلاستيك، يعني خاصنا نديروه في قرعه زجاجيه. غادي نستمروا بحال هكا هذه الطريقه، ونزيدوا تاني هذا المحتوى ديال هاد المكونات دائما وحنا، وغادي نستمروا بهذه الطريقه تنعصروا كاع هاد العصير ديال هاد المكونات كلهم، ومن بعد غادي نرجع لكم. ودروكا يا المشاهدين بعد ما حصلنا على هذا المكون، ها هو بعد ما عصرناه مزيان تعصر مزيان، فهو حصلنا على هذه العصاره، ها هي ديالو. فهي جات عصاره، واحد العصاره اللي هي مزيج من المكونات الطبيعيه، ما كاين فيها لا مكونات لا برودويات لا حتى شي حاجه، كلها من الطبيعه. يعني البصله، الثومه، الزعتر، فليو، زيت العود، العسل، يعني كلها مكونات من الطبيعه، والله سبحانه وتعالى عطاها لينا. وفي هذه البلاد تتواجد مزيان، وواحد الكميه اللي عندنا اللي هي هائله، فلما لا نستغلوها وزعما بواحد الثمن اللي هو رخيص. دروكا اش غادي نديرو؟ غادي نقبتو ناخذ 2 معالق من هذا المكون، يعني غادي ناخذ 2 معالق، يعني كل ليله يعني قبل ما تنعس تاخذ 2 معالق هاك. وهذا الباقي نتاع هذا المكون غادي نسدو عليه في قريعه بحال هكا نتاع الزجاج، ها هي غنسدو عليه نحطوه هنا، وغادي نضيفوا ليه الماء ساخن. ها هو فين طيبت الماء، يعني الماء المغلي غادي نضيفوا عليه، بسم الله، غادي نضيفوا على نص كاس ديال هذا الماء الطايب، يعني الماء المغلي، ونخوضوه بحال هكا ونشربوه ان شاء الله بالشفاء وبالشفاء ان شاء الله. فهو تيحيد جميع اي حاجه عندك في الذات، السموم، يعني الصدر اللي كان مخنوق لك اي حاجه، فهو رائع. وقلت لكم ما قلت لكم، فهو هاد المكونات كلها درناهم ومجربه، الناس داروها ويعني رحمونا عليها وكل شيء. فانتم اللي جربها اللي شاف هاد الوصفه غنطلب منكم الله سبحانه وتعالى الله يشافيه، واللي شاف هاد الوصفه يبارطاجيها ويعطيها الناس، ما يبخلش ما يخبيهاش عنده، يعني ما يقولهاش لشي حد، فهي تتنفع. لهذا تنقول لكم بارطاجيوها وعطيوها للناس باش يستافد منها الجميع وكل شيء يستافد منها. ولهذا تنقول لكم ديروا لنا لايك، طولنا من لي لايك، طولنا من لي زابوني، باش الفيديو ديالنا يلقى اكبر مشاهده، باش الناس يشوفوه ويطلع ان شاء الله ويتعرف في كل شيء في انحاء العالم ان شاء الله. فهو مفيد، وخاصه في هذا الفصل للناس مرض، والناس عارفين بحق هذه الادويه الطبيعيه اشنا هي تدير بالنسبه للجسم. فهي رائعه بالنسبه للصدر، من ضربات البرد وكل شيء. ولهذا فجربوها وردوا عليا، فهي جد رائعه. ودركا تنقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وبالشفاء ان شاء الله.